درسنا الجديد أيها المبرمجون تكميل لدرس يوم أمس. نافذة إظهار حفظ الملف، لكن لنرى هذا الملف حفظ باسم مباشرة تم برمجة المسار وبرمجة اسم الملف الإكسل الذي نحن نعمل عليه لكي يتم حفظه في المسار المحدد برمجيا. لنرى أننا لدينا متغير لفتح النافذة ومتغير آخر لأخذ الخانة الإيجابية true أو false، وهذا هو أمر إظهار النافذة save as. أما البرمجة الجديدة لليوم هو تحديد مسار تواجد الحفظ باسم. نحن نريد أن يحفظ باسم في المسار الخاص بالويندوز، ثم اسم المستخدم، ثم الديسكتوب. ضمنيا بعد الديسكتوب يحفظ ملف الإكسل الذي الآن نحن نعمل عليه ويحضر اسمه. فإذا ثم يظهر النافذة. عندما نفعل نرى أنه مباشرة أخذ رقم 216 وحفظها هنا، وأظهر لدينا المسار الذي هو مسار الكمبيوتر ثم اسم المستخدم والديسكتوب. الآن عندما ننقر موافق يتم حفظ هذا الملف في مكان جديد الذي هو حدده برمجيا. شكرا لمتابعتكم. معكم المبرمج جورج جوزيف قصبرصوم. نلتقي غدا إن شاء الله في أفكار جديدة من ميزات الإكسل.